شنو بينات بعضكم؟ مالا هما ال visiteurs معناتها يبدلوا ال couleur نتاعهم واحنا نقعدوا بالاحمر والاخضر. CSM يقعد ديما حي. نحن فلفل احمر واخضر، نحن فلفل بر العبيد، نصلي على النبي وشمعية مربوحه اليوم. وقتاش بان الاحمر والاخضر نتاعهم؟ وقتاش بان؟ تو بان، تو اللي نعرفوا مساكن عند احمر واخضر. استاذ منين؟ قلت ربي قبل الاستقلال عمل الاحمر والاخضر، الحمد لله ربي. وكوفي باردو، وكوفي باردو من باردو زود مشبان صغار بقلي ويا عمري ريدي وعبيك توار علي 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 لون ديرو زيا علي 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 فرحونا العشية يا ربي يا علي وصور الجمعية. ايش مصور فيه؟ مصور فيه ال dragon هلال مساكن. dragon تاع مساكن. dragon vert فهمتي. اليوم باش يعمل ال dragon؟ ان شاء الله ال dragon اليوم باش يفوز نتيجة 2-1 فهمتي مع الملعب التونسي، وان شاء الله يكون في المربع الذهبي ان شاء الله. من البارح والله ما رقدنا، الاولاد كل حضروا في ال ambiance هذه كل كي عاملين دخلتين فهمت يعني. عطيني الدخلة الاولى شنو اللي فيها؟ فيها dragon vert وشنفتوا غادي كل دوسارات ورولوات. شنو dragon vert معناها؟ drapeau كبير مصور عليه مكتوب عليه. هي مكتوب dragon vert. في والاخرى في عاملين مساكن من الخارج و tour Eiffel، عرفت كيفاش؟ جايين من الخارج. من الخارج جايبين tour Eiffel معناها représente جماعة جاي من باريس. وباريس من الخارج. الساعة منين جيتوا؟ نيس. جينا البارح بالذمه باش نتفرجوا على مساكن على بلادنا، سمعنا تفرجناش عليها في ماتش القروان مساكن، حبينا نروحوا روحنا الطيارة برغم اللي عملنا escale في جنوفا وعاودنا جينا لهني وخلطنا اليوم باش نتفرج على مساكن الملعب التونسي. يظهر لي برشا سمعنا اللي مواطنين بالخارج جاوا يتفرجوا في المساكن. جاوا برشا، جاوا من باريس، جاوا من نيس، جاوا من toute la France، حتى من ايطاليا جاوا، من بلجيكا نعرف ناس جات. قداش تكلفوا لكم درابوات؟ والله مش غاليين برشا، يعني احنا مش غاليين برشا، اما معاونا حد راهو، معاونا حد راهو والله من جيوبنا الخاصة قديناها. خلاها في كيف 20 دينار، كيف شريناها ب 20 دينار، كيف 20 دينار في ال noir، 20 دينار شريناها في ال noir اخويا. العشوية هكايا فوق السطح قزوز وبسكوي وستاد و شيخات هذول. ان شاء الله مربوحه، ان شاء الله مربوحه. كل ماتش نتاع مساكن هكا ان شاء الله بعد 90 دقيقة نسمعوا كل شيء. توا في غاديكا في ال gradins نتاع الاستاد الاولاد يحكيوا والجمهور يحكيوا، قالوا وصلوا قصوا ب 20000 marché noir. قصينا ولهنا فوق السطح قداش قصيتوا؟ لا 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 لا. انت كاينين السطح كاين local. قداش تو الراس مثلا معناها ال majeur قداش؟ كل واحد يجي في الكبير، كل واحد ياخذ شوف واحد مخدوم، كيما هذا دينارين، كيما هذا 3000، كيما هذا 5000. جازوز بعد نديهم الجمعية. سي محمد يظهر لي لقاء نتاع متعه اليوم هكا، نتاع متعه، وال équipe ات الزوز لابسين الاخضر والاحمر. اي والوان جميلة وعذبه، وان شاء الله انتصار الالوان. قريب قبل بساعة من المباراة ولا l'équipe مازالت ما جاتش، شنو اللي صار؟ توصل اذا كان الاجتماع الفني نتاع الممرن وقع في النزل كهو ساعة قبل. ما فماش حتى عتب ولا اي حاجة؟ لا لا ما فماش panne. لا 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 ما فماش panne، ما فماش panne. قولوا لنا تحت بهم en panne ال car نتاع ستاد ولا كيفاش؟ لا، ما جاتهمش ال car stade الكل، ما جاتهمش جمله، وجابوني في اخر وقت معناها في المهديه، معناها بقاوني provisoire، جابوني. يعني جيتهم انت لل hôtel؟ لل hôtel، ايوه. première surprise، déjà look جديد نتاع car. والله كيك جات بطبيعتها، ال car الاخرى ما جاتش. plus نتاع collection هذا يقولوا له. هاي صحيح، ما خاطر في بالنا باش نجيبوا ال car الاخرى، يا اخي ما جاتش، ولا جبنا ال car هذه. هذوما من les surprises نتاع ال coupe، اول surprise. ان شاء الله، ان شاء الله نكملوها اليوم بربحك. لو كان توصل معناها بيلانتي، تحاضر اليوم؟ ان شاء الله، ان شاء الله حاضر، ان شاء الله معناها من 90 دقيقة ان شاء الله حاضرين بالكدا. نعاود الماتش جديد، نعاود ان شاء الله. ان شاء الله ما نوصلوش الساعه، ان شاء الله توفى في الوقت نتاعها ان شاء الله. اللعبة كلها ريناها كاني محصورة برشا في وسط ال terrain، هكا ولا؟ والله الناس كل خايفة من بعضها ويحبوا يماركيو، l'équipe ات تماركي خايفه، l'équipe ات مسكره وسط ال terrain، واللي قاعد يخدم اكثر من الناس الكل. terrain ضيق شوية وما نجمناش نلعبوا كورة خاطر ما يخليكش تلعب كورة اللوط، على ذاك صار تطويل كورة اللي مش style نا في اللعب. الكور اللي ريناهم في ال poteau نتاع الركبي اكثر من اللي ريناهم الكورة معناها في ال camp تاع الركبي، هو فهمت، خذينا ال repère نتاعنا ال terrain نتاع الركبي. réaction فيسع فيسع نتاع Stade Tunisien. والله réaction جات في وقتها بصراحه، خاطر ما عادش déjà عندنا حتى تشوف l'occasion تاع طارق اللي ضاعت، تشوف تاع العكروت اللي ضاعت، يعني vraiment على كورة ما نعرفش مش حابه، donc هذا الوقت المناسب، ان شاء الله نكملوا ننزلوا ان شاء الله. خليه خليه كما قلنا في البداية وصلنا البلانتيات. ان شاء الله نعاون اصحابي ونكون في المستوى، ان شاء الله نحيلهم بلانتي ولا اثنين ان شاء الله. ما تخافش، ما واحنا ربحنا. Même في des moments صعاب كيما هكايا نلقاوك تمشي للجوارات نتاع Stade Tunisien، surtout اللي ضيع. هي في الاخر شنو هي الكره؟ هي في الاخر بالحق زاد معناها يلزم. بلانتيات وكل حاضر. الحمد لله، الحمد لله يا رب. قلت لك باش نحي زوج كعبه ولا اثنين، الحمد لله ربي وفقني، الحمد لله ربي وفقني. ان شاء الله نكملوا هكا ان شاء الله يا رب. نصف نهائي هلال مساكن. حقيقة ما نجم نقول حتى شيء، الأولاد عملوا حاجة اللي ما بينا حلم صغير ولا كبر، قلنا شو نمشيو بعيد بالكاس، وصلنا اليوم بالحق ومشينا بعيد. كيف كبيرة اليوم؟ بالطبع على قدر أهل العزم تأتي العزائم، مش نعطيهم في دورة المليون إن شاء الله. الحقيقة فضلنا المباراة تدور في ميدان اللي ينجم معناتها يسمح للجماهير باش تتفرج في مباراة كرة قدم شيقة، لكن أرادوا عكس ذلك. المباراة وقعت في الميدان هذايا وشاهدتوها أنتم الكل، ومساكن ترشحت، وهذاك هو قانون الكأس، الكأس وعادات الكأس، الكأس بالمفاجآت نتاعو.